استاذ توني، استاذ توني، خبرنا اول شيء، شو رايك بندى؟ خبرنا عن فستان ندى. ندى بتاخذ العقل من اول نهار فاتت لعندي، she looked amazing. ما بعرف صار في حديث بيناتنا، انا وياك بنعرفه بس. ايه. شو قال لك؟ شو قلتي له؟ ما بعتقد فينا نحكي. عندها شيء حلو من جوا بيطلع لبرا. I'm so happy for her, she deserves it. شو بتقلها اليوم؟ رسالة منك لندى؟ ضلك انت، لانه اللي وقت الفت لعنا ورجيتينا شيء عن جد حلو، والعالم رح تحب هال côté اللي عندك اياه جوا، ما تضيعيه، keep it، okay؟ قد ما اخذوك يمين وشمال مثل ما عم يصير هلا، الله يعينك، بس keep it. We loved working with you. انا كمان كثير. هيدي اف دغري هيك، شو بتحبي تقولي؟ كثير انبسطت فيك، تعرفت عليك، انبسطت بالشغل معك، وناطرة نشوف شو بيجي لقدام. Thank you. Thank you. Good luck لإلك، good luck. Thank you, thank you لك.